السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني الكرام، أهلا بيكم. هنتكلم النهاردة عن مثلث الشيطان، مثلث الموت، أو مقبرة الأشباح، بحر الرعب. كل هذه المسميات أطلقت على مثلث برمودا. يا ترى إيه هو مثلث برمودا؟ وأين يقع هذا المثلث الغريب؟ ومن هو مكتشف هذا المثلث؟ مثلث برمودا هي منطقة شهيرة لها شكل مثلث يبلغ نحو 15,000 كيلومتر في كل ضلع، مساحته حوالي 1,000,000 كيلومتر مربع، ويقع هذا المثلث في غرب المحيط الأطلسي، ويجاور السواحل الجنوبية الشرقية لولاية فلوريدا في أمريكا، وبورتوكيو، وجزر البرمودا البريطانية. أما تسميته بهذه الأسماء المختلفة والتي ترتبط بالموت فيعود لمزاعم وقوع الكثير من الحوادث الغامضة والاختفاءات الغريبة لأشخاص مروا عبر هذا المكان. مثلث برمودا هو رقعة افتراضية من مياه المحيط، تقع قبالة سواحل قارة أمريكا الشمالية في أقصى شمال المحيط الأطلسي. تنتشر الحكايات أحيانا عن بعض الظواهر الغريبة على كوكب الأرض، فتثير الفضول لدى الناس لاكتشاف ما هي هذه الظاهرة، ولماذا يتم تسليط الكثير من الأضواء عليها. ومن الأماكن المشهورة التي تجذب مثل هذا الاهتمام هو مثلث برمودا، ويعتبر رمز الأساطير والغموض، فكلما يذكر اسم مثلث برمودا يذكر معه اختفاء من يقترب منه، سواء كان طائرات أو سفن. يختفي كل من يقترب من مثلث برمودا، ولا يعرف أحد سبب هذا الاختفاء، حتى قيل عنه إنه مكان اجتماع الجن والشياطين وهو مركزهم، وإنه بيرتبط بعالم الأرواح، أو إنه حتى بوابة العالم السفلي. وبيعتبر مثلث برمودا هو أحد مصادر الغموض، وهو لغز يجب أن يتم الكشف عنه. ومن الجدير بالذكر أن أول اكتشاف أو ذكر لمنطقة برمودا بدأ مع كريستوفر كولومبس حين مر بتلك المنطقة في أثناء رحلته لاكتشاف الأمريكتين، وذلك عندما لاحظ دوران البوصلة بطريقة غريبة جدا، وهو ما يعبر على أن هناك مجالا مغناطيسيا عجيبا في تلك المنطقة امتد تأثيره على البوصلة. ومن المعروف عن البحارة القدماء أن تلك المنطقة تعرف باسم بحر الرعب أو مقبرة سفن الأطلنطي، وذلك بسبب الحوادث الغريبة التي يتناقلها البحارة. فنجد كثيرا من الحكايات والروايات التي يتعرض لها البحارة في تلك المنطقة، كما أنه وجد الكثير من السفن والغواصات الغارقة في تلك المنطقة دون معرفة السبب التي أدت إلى غرق تلك القطع البرية. ومن الجدير بالذكر أيضا أن أول تسجيل لحوادث الاختفاء رسميا وفي السجلات بدأ في عام 1850، وذلك حينما اختفت أكثر من 50 سفينة تتبع الولايات المتحدة الأمريكية في تلك المنطقة في ظل ظروف غامضة، كما أن نداءات الاستغاثة كانت غير مفهومة ولم يستدل على مدلولاتها أو ما يقصده إلى الآن. وطبعا وقع حوادث كتيرة أوي، هندي بعض أمثلة على حوادث الاختفاء. يعني مثلا حادثة السفينة روزالي دي اختفت سنة 1891
وحادثة السفينة روزالي من أشهر الحوادث والأغرب، حيث اختفت السفينة بشكل مفاجئ وغريب ولم يعثروا عليها. ثم بعد 3 أشهر تم العثور على السفينة في منطقة بعيدة عن مثلث برمودا، وكانت سليمة تماما، وكان يوجد كل البضائع وما كان عليها. يعني لقوها سليمة ولقوا عليها كل البضائع وكل حاجة كانت على السفينة، وإنها لم يوجد بها أي عيب أو مكان لتسريب أو ما يدل على أن هناك أمر غريب أو حادثة. ولكن الغريب والأغرب أنه لم يعثر على أي أحد من الركاب، ولكن وجدت أمتعتهم ومتعلقاتهم، ولم يوجد في السفينة سوى طائر الكناري الذي كان يتدور جوعا. يعني لقوا السفينة زي ما هي، ما لقوش فيها حتى ثقب، ولا لقوا فيها أي حاجة تدل على إن السفينة فيها خلل إنها تضيع. لكن ما لقوش عليها أي حد خالص، ما لقوش غير قفص فيه عصفور الكناريا وكان يا حرام بيتدور جوعا. ودي الكلام ده كله كان سنة 1840. يا ترى دي كانت آخر حادثة؟ لا طبعا، كان في حادثة تانية، وهي حادثة السرب الأمريكي 19. السرب الأمريكي ده كان مكون من 5 طائرات تابعة للقوات الجوية الأمريكية، مكون من 5 طيارين و5 مساعدين. اختفوا فجأة أثناء تأديتهم لبعض التدريبات، أثناء تأديتهم لأحد مهامهم، حيث وصل إلى مقر القيادة نداء استغاثة من قائد السرب الملازم تشارلز تايلور، حيث قال في نداء استغاثته نصه التالي: نحن في حالة طوارئ، يبدو أننا خارج خط السير تماما، لا أستطيع رؤية الأرض ولا أستطيع تحديد المكان. أعتقد إننا فقدنا في الفضاء، كل شيء غريب ومشوش تماما، لا أستطيع تحديد أي اتجاه، حتى المحيط أمامنا يبدو في وضع غريب لا أستطيع تحديده. وانقطع بعدها البث بين السرب والقاعدة، ولم يعثروا على الطائرات بعد ذلك. يعني الراجل بعد استغاثة، والاستغاثة وصلت، ولكن فقدت الطائرة. في كمان حادثة السفينة بيلا. حادثة السفينة بيلا دي بقى، دي سفينة بريطانية اختفت سنة 1902 ميلادية بالقرب من منطقة برمودا، ثم تم العثور عليها محطمة في القاع، ولا يوجد بها أي جثث أو بقايا لمن كانوا يستقلونها. ادي برضو حادثة. ده في حوادث تانية كتير قوي. يعني مثلا في عندنا حادثة السفينة ريغو كومارو. كان آخر نداء بثته السفينة اليابانية ريغو في سنة 1924، وكان نداء الاستغاثة بيقول ايه: انقذونا، انه يقوم بأخذ أرواحنا، ولا يوجد لنا مكان لكي نهرب إليه. وبعد كده اختفت السفينة تماما ولم يتم العثور عليها. ده كله كوم. واللي جاي ده بقى كوم تاني خالص، حادثة الباخرة ماري سيليست. دي بقى لوحدها قصة بتبث الرعب في قلوب من وجدوها، رعبت اللي لقوها، لأنها فعلا غريبة جدا. ايه اللي حصل؟ تلك السفينة بثت الرعب في قلوب من وجدوها، حيث أنه تم العثور عليها في منطقة مثلث برمودا، وده كان سنة 1872، وكانت سليمة تماما ولا يوجد بها أي كسور أو فتحات لتسريب المياه. لكن الغريب بقى إن العثور على تلك السفينة مهجورة تماما وبدون أي أحد عليها،
كما أنه تم العثور على الأدوات الشخصية كما هي، حتى فناجين القهوة كانت زي ما هي وموجودة بالقهوة، لم تسكب، وهو ما دعا إلى الرعب والحيرة. لقوا السفينة زي ما هي، لقوا كل حاجة فيها زي ما هي، حتى فناجين القهوة لقوها زي ما هي، وحتى القهوة ما اتحطتش في الفناجين. لكن الغريب ان ما لقوش بشر على السفينة. البشر اختفت تماما، لقوا حاجاتهم بس. وبالفحص في السفينة ما لقوش فيها اي ثقب، ما لقوش فيها اي حاجة خالص، ولا حتى كسر. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه الحاجات الغريبة دي؟ ولا السفينة ايلين بقى اللي حصل فيها؟ دي تعتبر احد القصص العجيبة حول مثلث برمودا، حيث ان سفينة ايلين اوشن كانت تمر بالقرب من مثلث برمودا، ثم عثرت على سفينة موجودة، فقام قبطان السفينة بإرسال فريق بحث من سفينته إلى السفينة المهجورة. ولكن فريق البحث بمجرد أن صعد لسطح السفينة المهجورة انقطع الاتصال بينه وبين السفينة ايلين. وما كان من السفينة ايلين إلا أنه أرسل فريق بحث آخر للكشف عن سر اختفاء فريق البحث الأول. كانت المفاجأة أنه انقطع الاتصال بفريق البحث التاني، يعني اتبعت لهم فريق أول للبحث، انقطع الاتصال. فاللي حصل من القبطان بتاع السفينة الأولانية إنه بعت فريق تاني عشان يشوف إيه الأخبار وليه انقطع الاتصال بفريق البحث الأولاني. لكن الفريق التاني بمجرد ما راح انقطع البث خالص. يعني المفاجأة إنه انقطع الاتصال بفريق البحث التاني أيضا. والغريب في الأمرين إن السفينة ايلين اختفت تماما. اختفت السفينة نفسها، السفينة ايلين اوستن، السفينة ايلين اوستن اختفت تماما، وتم العثور عليها بعد اطلاق حملة للبحث عنها. لقوها مهجورة ولا يوجد احد من طاقمها عليها. يعني لقوا السفينة لكن لقوها مهجورة، مفيش حد عليها خالص. طب ايه التفسير يا جماعة؟ الكلام ده كله ليه تفسير؟ الاختفاءات دي كلها ايه تفسيرها؟ كان في تفسيرين، تفسير علمي وتفسير بشري. التفسير البشري اختلفت الأقاويل حول ظاهرة برمودا، وإنها من صنع الفضائيين، أو إنها بسبب الأطباق الطائرة، كما قيل إنها بسبب حدوث الزلازل، وذلك لأنه حين الاعتقاد فإنه عند حدوث الزلازل فإنها يمكن للسفن أن تغرق. يعني قالوا يا إما بسبب الزلازل، يا إما بسبب إنها من صنع الفضائيين، أو بسبب الأطباق الطايرة. ده التفسير البشري. طب التفسير العلمي بقى إيه؟ أشارت الأبحاث والدراسات أن غاز الميثان هو السبب في ظاهرة حادثة اختفاء السفن، وهذا ما أكدته تقارير الباحثين التي تم نشرها في مجلة العلوم والمستقبل، حيث أشاروا أن روسيا توجد بها منطقة تحتوي على شقوق في جوف الأرض تفتح عند امتلاءها بغاز الميثان دون سابق إنذار، مما يسبب الكثير من الحفر الضخمة. وهذه الانبعاثات الضخمة لغاز الميثان هي السبب في الحوادث الغير طبيعية في مثلث برمودا. وتشير بعض الأبحاث والدراسات أن الفقاعات الكبيرة المنبعثة من غاز الميثان يمكن لها أن تتمدد وتتوسع إلى أن يبلغ قطرها ما يقرب من كيلومتر، ثم إنها ترتفع إلى 9 أمتار، مما يؤثر على حركة السفن ويمنعها من التقدم والحركة، ويؤدي إلى سقوطها. ومن التفسير البشري أيضا بتشير بعض الأقاويل أن ظاهرة تقارب
أن ظاهرة تجاذب القطبين المغناطيسيين وشدة قوة الجذب تؤثر على الطائرات والسفن. طب ده تفسير بشري وتفسير علمي، الحقيقة فين؟ عند الله. الحقيقة لا يعلمها إلا الله. دمتم في رعاية وحفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.